السلام عليكم ورحمة الله. شوفوا يا جماعة الخير، هذا الحوض حوض النوافير، هذا نظفته، بس المشكلة شوفوا الأوراق، يعني هذه السدرة مباشرة فوق الحوض، فنظفت من الأوراق. لكن أول شيء اللي حصل، هذه الدينامة أو المضخة خلاص وقفت، لأن هنا كل علق داخل هنا، هذا أوراق شير، هذا كله هنا علق داخل هنا. طبعا هذا عبارة عن فلتر، يعني سبحان الله، هذا الصندوق عبارة عن فلتر. لما تشفط الماء الماكينة هنا مسوين فلتر يصير هنا وبعدين يطلع، فتراكم الورق هنا والماكينة سكرت قامت ما تشفط او ما تدفع ماء. هذا مسوينه حماية، يعني مثلا شفطة كنكري او حديد او اي شيء يكسر المروحة اللي هي تشفط، يعني طريقة يعني يفلتر الماء. شوفوا يا جماعة الخير، هذه مضخة الحوض اختربت. الحين عندي دينامة قديمة انا بطلنها، تطلع صلع او تطلع حلى، بجربها. وصلت الواير هذا، الحين بشغلها، اشتغلت. شوفوا يا جماعة الخير، يعني انا قبل شغلتها كانت الزن ما تدور المروحة. لما الدينامة الزن عطل بسيط، تشيلون هذا الكاور وترشون بدبليو 40 او يعني تشحيم الشفت اللي هنا، المروحة اللي تبرد عليها هنا، تسوون جريز او ايل او اي شيء، فخلاص. او هاي المروحة الشايرة هنا تشتغل. الحين قبل كانت الزن ما اشتغلت، انا فتحتها ورشيتها دبليو 40، شحمتها والحين اشتغلت. هاي الطريقة بركبها بدل هذه، يعني لين ما احصل فرصة بحاول اصلح هذه. اول شيء بفتح هذا، اعتقد انه بيكون نفس القياس. خلصنا من هذه. القياس بيكون بالضبط يعني نفس الارتفاع، شوي هنا برفعها او بحط شيء تحتها لو استدعى الامر. الحين يا جماعة الخير انا بنظفها بصبغها، يعني بخليها جديدة. تابعوني وشكرا.